اهلا وسهلا، مرحبا بكم رمضان شو. هذا الموعد اللي متعودين عليه تقريبا في نص شهر سيدي رمضان، نحاولوا نتلموا مع اهل المهنه باش ننظروا للدراما التلفزية بغية نقاش، تطوير، اصلاح، نعطيو افكار. علاش لا؟ اليوم سعيد جدا باستقبال ليديز فيرست ليلى بورقعة، صحفية بجريدة المغرب مختصة في الشأن الثقافي. مرحبا بك. عايشك هادي باقة ورد وتحية حب ليك ولكل مستمعي إذاعة موزايك. ومن خلالك نحيي كل زملائنا في الصحافة المكتوبة اللي قاعدين يخدموا في الشأن الثقافي. نعرف انه ما عادش برشا الصفحات الثقافية تلقى حظها في الصحافة المكتوبة، وخاصة المقالات النقدية اللي فيها برشا عمق وتحليل، مش آراء انطباعية من نوع تافهة ورائع جدا وفي زوز جوانب. سعيد جدا باستقباله بحذايا. كل رمضان يلزم يجيني كممثل لأنه واحد من أهم القامات التمثيلية في تونس. سعيد جدا باستقبال الممثل هشام رستم. أهلا وسهلا، مرحبا بك. أهلا وسهلا، أهلا بك. خليت بلاصة؟ أي بسيلش خلي باهي واحد خليت وحشوك ساعات. فما لوم على المخرجين، على المنتجين؟ لا. أنا لي مدة اللي تعلمت اللي وقت اللي تدخل في السلام الداخلي ما عادش عندك المشكله هذه، ما تحب فلان ولا ما تحبش، ولا تغير ولا تحسد ولا هذيك الكل. والسلام الداخلي ما يقولكش يا هشام سنا حقك تكون موجود؟ بالطبيعه حتى الليجو بتاعي ماذا به. اما تو ندخلوا في الموضوع تو من خلال الفقرات اللي باش نطرحوهم نجم نعطي راي على برشا حاجات. سعيد جدا باستقباله بحذانا. زاد كيف واحد من بين النقاد حتى يكتب مليح، ثم عنده عين مزيانه برشا، خدم برشا مسرح، عمل برشا اعمال. المخرج سليم السنهاجي. اهلا وسهلا، مرحبا بك. عايشك، مرحبا بكل الضيوف الساعه، نورتنا المستمعين. يعيشك، شرفتنا من فضلك. ان شاء الله يكونوا شباب لازم يكونوا حاضرين. وهو مخرج، ما نعرفش مازال نسميه شاب ولا لا. معناتها انا ما نحبذهاش الكلمه، نحسها شاب حسني، شاب مالي. هي هكا. امين بالحق معناتها يقول لك المخرج حتى في الخمسين للاسف في تونس احنا نقولوا عليه مخرج شاب. احنا خالد البرساوي مازلنا نعيطوا له المخرج الشاب. امين بوخريس، مرحبا بك. يعيشك هادي، مرحبا بكم انتم الكل باللجنه، ونشكرك على الدعوه. يعيشك. ان شاء الله اليوم نقدموا الاضافه. نعرف انه برشا يسمعوا فيكم، دونك فما مسؤوليه كبيره معناتها، خاصه اهل الميدان، الجمهور. نحاولوا نكونوا نتحلوا بمقدار عالي من الصراحه والايجاز والدقه. باش نحكي أول حاجة على الإنتاج الدرامي، هو الموضوع الأول اللي باش نحلوه. الموضوع الأول حول العدد، الكمية. قبل ما نحكيو على النوعية، نسجلوا سنة أقل عدد من الأعمال الدرامية الموجودة واللي متعودين عليها. أزمة شنو؟ نبدأ مع خلينا نبدأ مع هشام رستم. أزمة شنو؟ والله الأزمة هي ماهيش موضوعية، ماهيش في الديتاي. الأزمة هي عامة منذ عشرات وعشرات السنين. اللي وصلنا عوام اللي نتذكر 5-6 مسلسلات بخلاف العدد. معناتها أنا هذاك علاش قلت النظرية متاعي ماهيش على العدد ولا على الكمية، ولا أنا تو على الكمية. على الكمية. كالكمية قاعدة تضعف. يمكن فما أزمة اقتصادية، أزمة متاع لي سبونسور ما عادش ماهمش حالين يديهم كما قبل، دي معناتها دي ريزون، يمكن ديسيبسيون على بعض الأعمال الأخيرة والكل. لكن أنا بالنسبة لي أنا الأزمة هي ماهيش الأزمة هذه، هي أزمة برمجة. معناتها يظهر لي اللي القنوات التلفزية الكل منذ 20 سنة ولاو كادوك. معناتها بزالوا ينتجوا في مسلسلات ودي فورما والواحد اللي هما كادوك اللي ما عادش يتعاملوا بهم في العالم مجمع. معناتها قعدنا احنا في تونس ديما قلش عليه واحد مول رمضان شهر نتاع الماكله وميام وكل يجي نحكيو ماكله. قلش عليك كنت تمشي الريستورون 30 يوم في رمضان كل يوم يسربي لك نفس المنيو. احنا لينا 30 سنه في الانتاج الدرامي التونسي، 30 سنه نعمل في نفس المنيو، سيت كوم مسلسل، زوز مسلسلات، زوز سيت كومات، درشنية معناتها اونتري ديسير. حتى حد ما خمم اللي راهو هذاك ما عادش تنجم انت اليوم تشد الجمهور باعمال عميقه، باعمال كما تقول انت معناتها ماهيش نتاع فاست فود، نتاع حاجه ازرب خاطر انا ولا يقلقني برشا التصوير بتاع المسلسلات ولا بزربه ولا باللي كفي ززي ولا تحضير في اخر دقيقه الى اخره. استسهال معناتها استسهال
اي مش استسهال خاطر الوضع نتاع الانتاج معناتها اللي هو معناتها فما حبيت نقول اللي يلزم مراجعه كامله نتاع كيفيه الانتاج باش نخرجوا من الازمه نتاع الانتاج، ماهيش السنه بركه الازمه نتاع الانتاج. امين، هل فما اليوم علاقه ما بين القنوات التلفزيونيه اللي تعرف مشاكل كبيره، وشفنا انه قنوات كانت مهدده بالاغلاق، قنوات تسكرت وبعد عاودت حلت، شفنا نسمه، شفنا حنا بعد، هذه الظروف ما تشجعش على انتاج اعمال دراميه رمضان، خاصه وانه الازمات نتاعهم ساعات اشهر قليله او ايام قليله قبل بدايه شهر سيدي رمضان. هذا اثر على المقتنيات ولا الانتاج هذا كيف نتاع الدراما التونسيه؟ طبعا اثر. احنا قبل باش استنسنا بالانتاج نتاع التلفزه الوطنيه، مسلسل واحد او زوز مسلسلات على 15 حلقه، من بعد وقت ولا عندنا قنوات خاصه ولا عندنا انتاج خاص من القنوات هذه، الى ان تطور الامر ولاو المنتجين اللي يحبوا يعديوا المسلسلات نتاعهم كما كنا نحكيو قبيله بالبارترينج والقسمه نتاع لي سبوت. دونك في الاخر شكون يتحكم في المارشي؟ يتحكم هو المستشهر. شوف قداش عندنا في منتج في تونس مات، شوف قداش عندنا من منتج في تونس تدمر وشركه نتاعو تسكرت، شوف عندنا قداش من الناس ماهيش خالصه، ومن بعد يرجع الامر الكل يدور على المنتج. لهنا نخالفك شويه لانه تستعمل كلمه منتج، لانه البعض يسمح لروحه فقط لانه عنده شويه فلوس باش يتجرأ وينتج اعمال دراميه. عندك حق، يفرقوا وهو ما عنده حتى علاقه بالمجال هذايا. ترسيته يعمل يتكبد خساره لانه ما يعرفش السوق، وش يعمل؟ ما يخلصش الممثلين. سامحني، علاش التلفزه الوطنيه قبل كانت تنتج هي المسلسلات؟ اليوم اللي شين دو تلفزيون ولا دي كانو دو ترانسميسيون وكاو ما ينتجوش، معناتها جيب سبونسور وجيب شنو قريب الشد، معناتها مش نفس المود دو برودكسيون. هذاك اش حبيت نقول. دونك علاش؟ على خاطر وقت اللي كانت التلفزه الوطنيه هي اللي تنتج في اعمالها، ما كانوش فما قنوات اخرى، لكن كانت فما سياسه تاع برمجه. ونفكر وقتها دائما البي دي جي نتاع التلفزه في الاجتماعات وديما يقول سنة في رمضان باش نختاروا مسلسل في المدينه ومسلسل ريفي، على خاطر يلزمنا نمسوا نحبوا مسلسل. كان هكا يتقال مسلسل ريفي ومسلسل مدينه. اي ويلزمنا توا العام هذايا لان فما الجنوب ما صورناش فيه. اعطينا شنو المشروع اللي يمشي في الجنوب، مشينا عملنا فجر رمل وقت. والا مره نفكر مع حمادي عرافه يجم يشهد وقت التلفزه الوطنيه، قالت نحب حاجه مسلسل في طبرقه، جيت برقه ولا ما صورنا فيه. معناتها كنت تحب ولا تكره ولا تنقد ولا حاجه باهيه ولا مش باهيه، لكن يافي اون ديريكسيون، يافي اون لين اديتوريال، فما اون لين هكا ولا مع الصحفيه اون لين اديتوريال. نستسمحكم هنا فاصل صغير ونعود، وباش نبقى نحكي في نفس هذا الموضوع مع المره هذه مع ليلى بورقع زميلتنا بجريده المغرب والمخرج المسرحي سليم السنهاجي. خليكم معنا. رمضان شو، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، تحيه لكم من ما كنتم تسمعوا فينا. الحلقه نتاع اليوم هي حلقه استثنائيه، الغايه منها ان نحكيو على الدراما بعيون صناع الدراما والنقاد كذلك. معنا الممثل هشام رستم، الصحفيه ليلى بورقعه، امين بوخريس المخرج، والمخرج المسرحي سليم السنهاجي. امين، قصيت عليك قبل الاشهار، فكرتك ما كملتهاش بخصوص العدد، دونك حكينا على ازمه المنتجين، وما نعرفش اذا كان عندك نقطه اخرى يمكن نضيفوها. اي نشاطرك الراي انا على الناس اللي عندهم مثلا 500 مليون وتحب تكون منتجه ومن بعد تولي فما صعوبات باش تدفع للناس فلوسها. اما متاكد اللي انت تشاطرني الراي لانه نجيب عياد منتج ومنتج كبير. طبعا تم تدمير نجيب عياد عن قصد او عن غير قصد، الحقيقه ما نعرفش، اما تم تدمير نجيب عياد. نجيب عياد عمره كامل هو المنتج المنفذ للتلفزيون التونسي، للقناه الوطنيه التونسيه، من الاعمال معناتها الناس كل تعرفها. في تجربه اولى حب ينتج كمنتج وحده، عمل شو اسمه المسلسل فلاش باك 1 فلاش باك 2، كانت النهايه بعد فلاش باك 2. يعني طريقه الانتاج الرمضاني للمسلسلات الرمضانيه في تونس انا نعتبرها تجربه قاسيه، وخسرتني في اعز الناس القلبي اللي هو سي نجيب الله يرحمه. وفرصه اليوم باش نترحموا على واحد من اهم صناع السينما كذلك والدراما التونسيه، نجيب عياد الله يرحمه. نجيب عياد وحميد عطيه يرحموا، كانوا ينتجوا برشا والست تي في زاد بن ملوكه كانوا ينتجوا برشا لازم ما نعرفش علاش هذوما 3 4 معناتها بيليي المنتجين وما عادش نشوفوهم في لا القدم ولا موجودين ولا جدد اليوم قادرين انهم ياخذوا بلاسه. هذه الاشكال، هذه هي الازمه. نمشي لسليم السنهاجي باش نكمل نواصل في نفس الشيء نتاع على أزمة الإنتاج. هو أولا فما من الواضح وفي اعتقادي فما أزمة تلافز
تلافز ما عادش عندنا تلافز، اللي راهو فيهم كلهم كرذونه نتاع في شارع ذاك شارع دوغول، معناتها انتصاب فوضوي. اعطيني التلفزه اللي تخدم بمعيار ومقاييس التلفزه العالميه، اخبار، ديريكسيون، ادارات موجوده، كلهم اشهار، كلهم فيترينا، كلهم معناتها يستناو في فلوس باش يخدموا، مش يخدموا باش يجيبوا الفلوس، بالعكس. ما هو لهنا شكون قبل الدجاجه ولا العظمه؟ باش نقول لك اجى اخدم ليش فلوس حتى اللي ندخل فلوس باش نعطيك. لا مش نقول لك انت ما تعمل تلفزه لما تكون عندك فلوس. كيفاش تعمل تلفزه وحل لك كذا؟ تعمل تلفزه باش تصطاد في الفلوس، هذه مشكله. تعمل تلفزه تكون عندك على الاقل ضخ لمده 5 6 7 سنوات اموال، تجيك معناتها السبونسور ما يجيوش انت ديما تخدم، وعندك كذلك زاده خيال علمي هذا. لا مش هذا هو اللي موجود، اللي موجود في الواقع. 5 6 سنوات بلاشة اللي موجود سبونسور موجود باش يكمل، مش هو يكون باش يعمل هو باش يعمل هو تو يحكم فيك. تو السبونسور ما عادش يحكموا فيك. بعد تقول لي والله حل تلفزه ومدير تلفزه ما يسوى شيء. اعطيني اسم ما يسوى حتى حد قدام اللي عنده الاشهار، ما عنده حتى مثلا. سامحني نقص على كلامك سليم عزيز. اللي صار مع ولاد مفيده مو بعد 3 حلقات كنا باش نجموا نواصلوا، ما كنت باش نواصلوا، لكن سامي الفهري جاته الفكره قال نحب نعمل حاجه اخرى تدخل في منهج اللي هو بالنسبه لنا صحيح، وهذاك يلزم يتعمل، لكن مع الاسف قضاوا عليه. عمل تاج الحاضره. تاج الحاضره ما مشاش. علاش؟ على خاطر لي سبونسور الكل جبدوا فلوسهم، قالوا لا رجع لنا ولاد مفيده. رجع لهم ولاد مفيده وخسر الخدمه نتاع 3 سنين 3 مسلسلات على تاج الحاضر، واحده واثنين وثلاثه. كنتوا متفقين على سلسله كبيره بالطبيعه 45 حلقه مكتوبين ديجا. سامحني تاج الحاضر كيفاش نجي انا اون مارك اوسي اونورابل كال سوا نابورت لاكيل، تجي هي تقرر يدرى انا المسلسل باش نعملوا هذاك ولا هذاك، معناتها ولات تحك طماطم تحكم فيا، معناتها سي با نورمال. تاج الحاضره مشروع ولاد مفيده طعم به. وزاد المجتمع زاد كيف كانه اليوم ماشي نحو النوعيه هذه، وين فما الادرينالين اللي طالع موجود هذايا، معناتها فما توندونس عالميه لكن موجود. لكن انت وجودك كذلك لتعديل الاشياء او لتتبع الشيء. التعديل هو المهم. شكرا سليم سنهاجي. ليلى بورقعه زميلتنا الصحفيه بجريده المغرب، الكميه العدد يقلق ولا بالنسبه لك انت شويه باهي خير من برشا مفرد؟ انا نقول صحيح بالنسبه للكم معنا 3 مسلسلات، لكن ما تنساش اللي هي في 30 حلقه هذه او تتجاوز 15 حلقه. لو احنا قسمنا العدد هذايا كان يكون عندنا 6 مسلسلات بدل 3 بركه، كان كل مسلسل اكتفى ب 15 حلقه. ولهنا احنا نشوفوا التوجه نحو ما يسمى ميني سيري اللي ولات دارجه برشا وتلقى رواج كبير. نتصور اليوم 20 21 حلقه المسلسلات نتاعنا راهو، معناتها اليوم اذا كان باش نشوف كان يا ما كانش مثلا سلسله توفى نهار 15 سيدي رمضان، والمسلسلات شكون فما براءه 20 حلقه، فوندو 20 حلقه، انا حلقه زاد كيف ما نتصورش كان 30 حلقه. دونك هذه مشكله. نجم نعملوا زاده اعمال حتى ب8 و5 حلقات. تصور انت باش تصنع عوالم مختلفه باش تشغل برشا ممثلين، واحنا نعرفوا موسميه الانتاج في رمضان يعني برشا خريجي معهد المسرح، برشا ممثلين محترفين او حتى هو زاد نعطيهم الفرصه يقعدوا يستناوا للاسف من رمضان لرمضان. سامحني نقص عليك. التلفزه الوطنيه وقت اللي كان رئيس المدير العام نتاعها رؤوف الباسطي اللي هو استاذ مسرحي زاد جاي مع نفس المدرسه، عمل كل شهر يعمل ان تيليفيلم يتكلف 220 مليون كل واحد. معناتها سي ان فورما عندك 220 مليون عمل. اعطيني بهذاك تعملوا برشا بوكو دو تيليفيلم تري انتريسون، منهم طلاق انشا، منهم العب صلاح الصيد عمل منهم تريلوجي، عبد اللطيف بن عمار عمل تريلوجي، جابوا مخرجين تاع السينما باش يخدموا في التلفزه. معناتها يا اون استراتيجي كما قلت، يا اون بوليتيك اللي هي اليوم تبدو انها غايبه واكثر فما تحس قرارات اعتباطيه غايبه خاطر قاعده معلقه بالمحصورين بالحكايه الفلوس كما قال
سليم نمشي ما تنجمش فقط تحل تلفزه وانت ما عندك حتى شيء. باش نمشي توا للمواضيع المطروحه، ونعتبر انه المواضيع المطروحه فيها اشكال كبير، شنو نحكي وشنو ما نحكيوش. اليوم خلينا نقول انه التلفز نتاعنا فيهم شكون تجرأ طرح مواضيع اول مره. فما مثلا براء عمل ضجه كبيره بخصوص الموضوع نتاعو الزواج على غير الصيغ القانونيه. نفضل نستعمل الكلمه هذه اكثر من استعمال كلمه الزواج العرفي. فما كيف حلقه تعديت من 13 نهج جاريبالدي على المثليه الجنسيه. دونك مش متعودين موضوع كما هكا في التلفزه التونسيه، في التلفزه التونسيه. والحب الملوك حب الملوك كيف من اجل نظره لهنا في تونس تعديت عاديه، في الجزائر شقائنا تغشوا على الاخر، ووصلت الحكايه حتى للبرلمان وتم الايقاف في انتظار انه يرجع نهار الاثنين. ثم كيف حرقه لاثار قضيه البرباشه، الواقع التعيسي اللي موجود واول مره يتصور بالشكل هذاك. المواضيع هذه الكل باش نرجع نحكيو عليها باكثر تفاصيل. به نبدا بالمواضيع، نحكيو في كل شيء والا ما نحكيوش في كل شيء. خلينا نبدا باهل السينما. امين، انا مع انه نحكيو في كل شيء، مش وقته. سمعتها تبييض، راكي تحكي عليه معناتها تبيض، وكيف تحكي عليه الشخصيات كيف باش تدافع على افكارها، سيعتبر ذلك نوع من الانتصار لحاجات تجاوزناها، مثلا كما الزواج على غير الزواج العرفي، ما يسمى الزواج العرفي. انا بالنسبه لي اي موضوع يخلق نقاش يثير الاهتمام. انا كما تخلقش النقاش ما تنجحش. مثالش خلينا نتناقشوا، خلينا نتعلموا نتناقشوا بالحجه وبالبرهان. اليوم الناس مش قابله اصلا الطرح، مش قابله النقاش، ما وصلناش للنقاش، ما يتحكيش عليه الموضوع، محسوم. مجله الاحوال الشخصيه حسمت الزواج العرفي وقالت ما عادش موجود. فاش قام نحكيو فيه احنا اليوم؟ تجاوزنا. أو شنو اليوم كما تقرا في البيانات نتاع بعض الجمعيات. بعد اذنك بعد اذنك امين، انا لهنا نجم نقول انه مسلسل براء بالعكس نجم يقلب الدنيا بين قوسين في منحى ايجابي. باش نقول لك كيفاش. صحيح مجله الاحوال الشخصيه حسمت مساله تعدد الزوجات منذ صدورها، يعني منذ سنه 56، لكن اليوم مسلسل براء ينجم يخلينا او يدفعنا ان راجعوا مجله الاحوال الشخصيه متاعنا او نعدلوها. علاش؟ الفصل 18 من مجله الاحوال الشخصيه، مجله الاحوال الشخصيه نعم، شنو يقول انه تعدد الزوجات او ابرام عقد زواج على غير الصيغه القانونيه جريمه يعاقب عليها القانون، لكن شنو العقاب؟ عام سجن وخطيه قدرها 240 دينار فقط، او احدى العقوبتين. وكي نرجعوا احنا لاخر الاحصائيات نلقاو انه عندنا اكثر من 1700 قضيه زواج عرفي في تونس خلال 5 سنوات الاخيره. يعني الزواج العرفي موجود في تونس لكن مسكوت عنه. كي احنا تصورنا الدراما هذه القضيه عن قرب، نجموا احنا ندفعوا الى مراجعه المجله كما قلت لك، واحنا نكثفوا المنسوب الردعي بين قوسين في هذه المجله حتى ما حدش تصير يعني ظاهره في مجتمعاتنا. سليم، انا في اعتقادي كل المواضيع تنجم تطرح، تنجم تكون. اقول لك هذه ثوابت المجتمع التونسي، هذه حاجات انتصرنا عليها. كي نحكي انا مثلا على المجتمع التونسي نحب نبدله، يقتلوني كل شيء. ما عندكش الحق تبدل ثوابت المجتمع او مكاسب. فماش ما عنديش الحق، ما فماش حاجه قاره وحاجه دائما تتحرك، دائما هناك. مش فما ثوابت في المواضيع. يقول لك شنو الثوابت اليوم ما الذي ازعج وزاره المراه اليوم؟ باش تخدم على روحها، عندهم ناس تاخذ في الشهر. يا اخي شبيك؟ انا مواضيع باش يبرهنوا باش يحلوا فلوسهم، مش بكشي موقف، مش موقف هذاك ازداء خدمات يخدموا على رواحهم. ايش عندنا اليوم باش نخلص، باش نحلل فلوسي، باش نحكي ندافع على حاجه، يجي احكي معاه راس ما يهمه حتى طرف الحكايه هذه، باش يدافع عليها. هو عامل اعتصام وعامل جريف دو فان على المواضيع هذوما. تو معقول هذا؟ حتى طرف الكلها ازداء خدمات، الكلها تبرير الشهري نتاعها. ايجا نحكي وحتى مع المفتي، يجي نحكي معاه، ترى ايجا نحكي معاه راس نحي المشهد والكادر والعباد شي زعما تسمع. تو تسمع راي اخر وعنده الحق وممكن، ومش اليوم غدوه، مش غدوه عاد غدوه. انا يظهر لي الامور الكل والمواضيع الكل يمكن تطرح. فماش حاجه مازال مش وقتها، فما حتى شيء مازال مش وقته، على خاطر فم الكل شيء توا وقته. جرأة انه نحكيو على الزواج هذا ماشي جرأة، ما نحبش نرد هذا بطولة.
اي ما يجي جرأة زعما ولا نحكيو على المثلية، دي مواضيع بنعيشوا فيها فجأة واحد جاء حل الشباك بس ظهرت، اما هما يعيشوا فيها ويخبيوها ويتركنوها، ما يصدروهاش، معناتها ما يخليوهاش في العامة اللي نحكيو عليه الكل. ما جبناهش من الخيال العلمي، ما جبناهش من الخيال، موجود عنا داير بينا في عائلات في كل شيء يتحكى فيه وكل شيء يتحكى فيه، وما فما حتى شيء مش وقته. هشام رستم انا ساعه مبدئيا جو سوي كونتر لا سونسور. وقت اللي ال 14 جانفي نحينا الكوميتي دو سونسور الكل فرحنا قلنا يا ارتحنا ما عادش فما سونسور. نفس الناس اللي ils étaient pour la liberté d'expression ou contre la censure يجيو هما اليوم يقولوا il faut interdire ça ou ça ou ça. بنا حق علاش اليوم حتى مثقفين قاعدين يكتبوا على فيسبوك. رأيي أنا جو سوي كونتر. أنا فما واقع بالمجد كما طرحتوه الكل معناتها، لكن فما كفنان برانسيب أنا نكافح على حرية التعبير وبعد نجي نحرم مخرج. ومن بعد مسؤوليه المخرج شنو؟ مسؤوليه المخرج كما قلت امين يفا بروفوكي ان ديبا. شنو دور السينما؟ سنه دقيقه برك. شنو دور السينما؟ مش سولفي دي تابو. الفيلم اللي يدور في العجله في وسط الماء ما يجيب حد شيء. دونك عندنا المسلسلات نتاعنا الكل دوبي دي ديرنيير زاني هاو نقول لك ما يجيبوا حد شيء، الموتور يمشي في الماء، خاطر ما فما حتى رساله، ما فما حتى لا رساله لا ايجابيه ولا مش. لكن فما طون سون طون فما واحد يجي ياخذ كيما الاسعد وسويتي ولا كيما سامي الباري يطرحوا مواضيع كي سون دي تابو. الحرقه سي ان تابو، الجواز العرفي سي ان تابو موجود. لكن شنو اللي نحب نقول انا؟ هذايا زاد يلزم ويخلي الناس تاخذ بعين الاعتبار وتفيق اللي منذ 10 سنين التظاهر هذه قاعده تكبر في الزواج العرفي والكل. علاش؟ على خاطر فما لازم نقول كومبلو، اي ان كومبلو بوليتيك اللي لازم تونس تخرج من لي زاكي نتاع بورقيبه حتى لين تحب يردونا احنا كيما بلدان متخلفه. احنا لا. اليوم لما شخصيه تجي تدافع عن الزواج العرفي تستفز انسان ضد الزواج العرفي، يقول لك يا اخي هاو كان اليوم يحكي لي على الزواج العرفي ويقول لي محلاه وربي وشرع ربي وربي قال. لا معناتها هاو بيضه لنا. معناتها انا كان مثلا ممثل الماني جاو نهار قالوا له vous avez joué le rôle de Hitler. Il y a aucun très peu sont ceux qui ont accepté. فما ممثل كبير سوندرفور اسمه il a accepté le rôle de Hitler. ما جاوش المجتمع نتاعو يقول له انت فاشيست انت كذا علاش تجبدنا في الموضوع هذا وكذا وكذا. لكن وقت اللي نقول له انا عندي قانون، انا عندي القانون اي سيدي ايش نحسنوا. انا مش العقاب مش بهذايا بسوب هذايا ولا لازم يكون عقاب كيما زاد العقاب. هاو جو باس دي كوكالان في تونس عندنا مشكله نتاع عندنا قوانين وماناش قاعدين نطبقوا فيها، وعندنا قوانين غريبه مثلا وقوانين قديمه وقوانين معناتها فما مراجعه نتاع قانون مش مراجعه نتاع العباد. هذيك حاجه اخرى. العباد بالمجد تو 10 سنين الحريه التعبير خلت الشيء الكل الخماج الكل يخرج من عند عباد ولا تتوري. سامي الفاري لا بروفيتي دو ليبرتي ديكسبرسيون وقت بن علي عمره ما كان يعملها هذيك. لا هو لا يوميات امراه، لا حتى يوميات امراه زاد. علاش يوميات امراه نا با سولوفي هالضجه هذه الكل؟ خاطر ما تسلطش عليها برشا ضوء، كانت حكايه في وسط حكايات. لا على خاطر هي عمل فيها بالسرقه ويعرفها انترديت، دونك الناس الكل تتبع فيه اللي هو يعمل في حاجه بالسرقه. لكن هذا ولا موضوع هام ما عادش بالسرقه ولا جار بهار قدام العائلات. دونك هذيك بالنسبه لي انا سي حكايه برمجه تاع رمضان. انا بالنسبه لي أنا في رمضان ما تحطش حرقه وكبي ونوبه ودشنا معناتها سي با بوسيبل. لا كوميدي سي لو مومون دو رمضان. لا تراجيدي ما تعملهاش في وقت الصيام، وقت الخشوع، وقت الحاجات اللي الناس يلزمها عندها رساله محبه، رساله حب، رساله سلام. مش تجيب لها المواضيع نتاع العالم الكل تكدسوا لها في شهر. خاطر في رمضان. اي لا انت خارج رمضان ما فماش فلوس. يختاونا كيفاش ما فماش فلوس؟ لا فما فلوس وقت اللي القنوات لا سامحني وقت اللي القنوات تبدا عندها سياسه ثقافيه بالمجد وتقول غريب كمان هي الوطنيه وعجزت. فما حتى قناه تلفزيونيه ما عندها برنامج ثقافي. كيفاش تحب تثقف الناس؟ كيفاش تحب الناس يفهموا؟ كيفاش يجي يقول لك عندها برنامج ثقافي. فما بعض المواضيع يلزمها تطرح لهم دي تابو. لكن عندك المتلقي نتاعك قدامك اللي يمكن هو بزال ماهوش حاضر. دونك انت كيفاش باش تحضروا؟ باش تحضروا بالبرامج الثقافيه، باش تحضروا بالموسيقى بالرقص، فتح له طاسه مخه على العالم. مش تزيد كل مره تحصر وتقول له هذيك.
ترتيحه صغيره ونرجع مع امين بوخريس. خليكم معنا. رمضان شو، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. اليوم بحثنا مجموعه من المختصين، النقاد، ممثلين، مخرجين موجودين لمناقشه الاعمال الدراميه. نحكوا على المواضيع، نحكوا على الاداء. هشام رستم، ليلى بورقعه زميلتنا من جريده المغرب، امين بوخريس المخرج التونسي والمخرج المسرحي سليم السنهاجي. امين، فما تبييض لمخالفة القانون من خلال بعض الأعمال التلفزية، ونحكي على براءة بالتحديد، فما تبييض لا، أنا في قراءتي لبراءة كي نشوفوا البروتاغونيست نتاع المسلسل فتحي الهداوي اللي هو يشجع على الزواج على الصيغة الغير القانونية، ما كي نشوفوا في الكونتر بارتي لي زونتاغونيست اللي موجودين كلها شخصيات معارضة للفعل اللي قام به فتحي الهداوي في المسلسل. يعني ما فماش تبييض. علاش الصوت نتاع فتحي الهداوي عند البعض كأنه يطغى على الصوت البقية؟ خاطر هما حبوا يشوفوا من لونغل هذاك. انا عندي مشكل صغير فقط، ما عادش كبير ولا صغير في المسلسل. هل مهم انه نطرحوا الموضوع هذا في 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 في, في المسلسل ولا لا؟ معناتها انا هذا السؤال، انه فما الزواج العرفي هذه تتقالت. وهل مهم معناتها هل يجوز للمخرج ان نقولوا له موضوعك هذا علاش تطرح فيه؟ هل يجوز محاسبة المخرج على الموضوع؟ لا ما تحسبش المخرج. هو اختار اكس معين يحب يبني عليه قصة درامية بحبكة درامية معينة على مدى 20 حلقة في رمضان. أنا حسب رأيي المتواضع والشخصي أنه فما مواضيع أهم أنه ننزلوا للقاع أكثر. تونس والتوانسة مستحقين أنه نجموا نبربشوا أكثر في مواضيع تهمهم أكثر. معاك لهنا، هل نعامل المخرج السينمائي ولا التلفزي كانوا في مجلس النواب وإلا في مجلس حكومي؟ مع نقولوا هذوما أولوياتنا الحالية، احكي عليهم، وهذوما ما تحكيش عليهم تو، احكي عليهم وقت اللي تتحل المشاكل الكل. ما نلومهمش علاش عندهم انتظارات كبيره. هما ينتظروا في الشهر هذا وينتظروا ممكن بالنسبه لهم هالسويعه هذه اللي باش تتعدى بعد شقان الفتره باش يحبوها تفرهدهم وتصلحهم وتحسن لهم الوضع. ونقوموا نلقاو شويه واقعيه زاده. ما تنجمش السويعه هذه تصلحني وتفرهدني وتشيخني وتخليني نتشوق وتبدل البلاد. لا، مو تخرجني بعبره، نخرج بعبره، نخرج بدرس، نخرج ممكن تتبدل حاجة كما نعملوا عمل فني، وما نخليش المتفرج يخرج بحاجة إيجابية أو حاجة تتغير في نفسه. كما قالت في مصر مش مع أثر مسلسل بيت الأمل حربي مسلسل نعم هز الأزهر في مصر والبرلمان. اللي نعملوا فيه ترفيه كما قال رئيس الحكومة السابق ولا لا؟ ظهر لي ماناش جايين نرفهوا في الناس هكا، مش نفرهدوا في العالم. جوستومون لهنا إن شاء الله يا رب يقع مراجعة القوانين. وتمنيت انه زاد كيف مواضيع اللي طرحها عمناو الموضوع مثلا مسلسل حرقه كانت صادمه. تمنيت انه فما تشريعات تخرج، تمنيت انه فما اجراءات تخرج، نلقى الحرقه زادت معناتها مش معناها انه المسلسل شجع، وانما المسلسل ورى الواقع واللي كان تابو شفته قدامي. فالناس وقت المسلسل يتعدى والناس تحرق معناتها من بعد ما ايش معناتها يشجع في الناس الحرقه؟ مش يشجع لانه الواقع امر من الوضعيه يمكن حتى حكينا المسلسل. بالنسبه للمواضيع اليوم المطروحه كيف العنف، العنصريه في حرقه، البربشه، تهريب زاد كيف يفوندوا مواضيع جديده. المخرج قاعد يلوج اليوم على مواضيع جديده باش يحكي فيها. ما نعرفش اذا كنا نمشي معاك ليلى. كل شيء حكينا فيه في الدراما، الخيانة، الزواج، الطلاق، النسب، كل شيء. اليوم فما صعوبة باش نختاروا المواضيع، باش نجيب موضوع جديد. هو كما في الأدب يعني المواضيع ملقاة على قريعة الطريق، لكن هنا ذكاء السيناريست والمخرج في الطرح نتاعو كيفاش يصور لنا الموضوع. مثلا حرقة، العنصرية موجودة في تونس، ونرجع مرة أخرى للقانون، وكانت تونس سباقة في إلغاء الرق منذ سنة 46 لكن إلى اليوم تمارس العنصرية. مسلسل حرقة نجم نقولوا عرى المشاهد قدام روحه، قدام مرايته في بيته، في أعماقه، خليه يشوف من داخل هل هو بالحق عنصري. علاش احنا كي يمشيوا التوانسة لإيطاليا ينددوا بالعنصرية، وكي يجيونا احنا الافارقه لهنا لبنادنا نكونوا احنا عنصريين تجاههم. البرباشه منذ زمن بعيد يعني طرقت المقالات وحتى بعض الاعمال والوثائقيات الى المصبات ووضعيه البرباشه، لكن حرقه مسنا، خلينا نحسوا بهم، خلينا نعيشوا معاهم يومياتهم، وجعهم، فرحهم الى اخره. برشا قتامه تقال على الاعمال، برشا وجيعه باعمال قاتمه. لهنا عينين المخرج نتاع امين حاجتي بها
ياسر حزن، ياسر كآبة. رمضان السنة ياسر الأعمال، ياسر دموع، ياسر قتل، ياسر بكاء. تترجم الحالة النفسية اللي موجودة البلاد اللي نشوفوا فيها كل يوم في الشارع. معناتها أنا وأنا جاي حتى هوني كنت نحكي لسليم، بلاد حزينة مفقرة مجوعة. خليني نزيد يقول لك مو نحل التلفزة من أجل حاجة أخرى مختلفة، من أجل عيون كاترين. ماش باش نلقاو حاجة ما تشبهلناش، ماناش يعملوا في الترفيه. أما بالجد هو الموضوع صعيب شوية الطرح، خاطر اللي بتفرج في رمضان في حاجة. أنا شي با بور الديفيرونس ما بين رمضان، أما المتفرج في رمضان يحب يتفرهد، يحب حاجة. علاش يعديوا في خطاب على الباب ودوك وحسابات وعقبات، شوف لي حل وشوف لي حل، والكل قاعدين يعديوا فيهم. تعرف أنا بالنسبة لي أنا اليوم الكارثة اللي قاعد مانيش فاهمها إلى حد الآن، ونقول كارثة على خاطر اليوم مع الأعمال الجديدة اللي قاعدة تعمل، إذا تعرفوا إنه شوف لي حل اليوم والخطاب على الباب قاعدة تعمل في نسب مشاهدة أكثر من الأعمال الجديدة. الوطنية الثانية تعدي في مسلسلات قدم اللي أنا ما شفتهمش، وكأنها تسابوتي في نفسها التلفزة الوطنية. اليوم ما دام عندك أنت عمل جديد، خلي الناس تمشي للعمل الجديد نتاعك، ما دامك أنت اليوم القناة الوطنية واخترناك. معناتها يعرف مع حرقة تحط الخطاب على الباب باش يمشيوا العباد الخطاب على الباب. يعرفوا أن نعرف عدة عائلات مش في تونس العاصمة، لكن داخل تونس في الساحل وكل في الوسط قروان وكل يتفرجوا في الوطنية الثانية، خاطر يحبوا يتفرجوا في الانتاجات القديمة، خاطر الانتاجات الجديدة مش ما عندهمش مخ ولا جهد باش يقعد يحلل لك هو الموضوع هذا. ماذا به ما يتطرح الجملة، خاطر يحب ينساه، خاطر هذيك هي وضعيته اللي يشوف فيها. هذاك علاش نقول انا غلط، على خاطر المواضيع هذه هامة، تحب تو اتان تا سيبل، عملهم خارج رمضان، على خاطر كي تعمل لهم خارج رمضان باش تلقى الجمهور ديسبونيبل للشيء هذا. في رمضان ماهوش لازم شويه انتيليجون، شويه اذكاء في البرمجه. سليم ماهوش معقول اليوم الوطنيه تنافس نفسها بتلك الطريقه. علاش تعرف علاش؟ على خاطر فماش اراده، فماش سياسه، ما فماش خلي كان يا ما كانش ياخذ حظه. علاش اليوم كان يا ما كانش ما ياخذش حظه، تحط معاهم قابلوا شوف لي حل. ما فماش خريطه طريق، ما ثماش مشروع، وخاصة الأولى والثانية هذيك اللي نحسبها. أنا تو مثلا هذه مهمة بالنسبة لي أنا. التلفز الآخرين ما نحسبهمش، ما عندي عليهم حتى مشكل. أنا ما حالين أحوال على رواحهم يعملوا اللي يحبوا، أما الأولى والثانية نحسبها على خاطر ما تنجمش تخدم كيفهم، ما تنجمش تسوق كيفهم. يلزم اولا هي اللي تعطيني الرؤيه، اللي تطبق اولا القوانين، وهي اللي تعطيني السعاده الساعه. اذا كانت انا كشعب شوف لي حل قاعد بوكل هذا في قراءتي هذه السعاده قاعدين يلقاو فيها في الاعمال القديمه، ما يلقاوش فيها في جديده. يحبوا ينافسوا اشياء ما همش نفس المعيار. سليم ظهر لي تحكي الموضوع حسب رأيي يتجاوز السعادة وين يلقاوها. ظهر لي التونسي اليوم في الحالة النفسية متاعه ولا يهرب إلى الماضي. الهروب إلى الماضي خوفا من المستقبل أو خوفا من الحاضر من الدقيقة هذه. نرجعوا نشوف لي حل، موش يتفرج في شوف لي حل بركة. هو قاعد يتذكر في عام 2008 و2009 في اللحظة هذيك وقت الأسبوع دراوين، هو فاش قاعد يعمل مع أمه وخالته ودرشنية في الوقت هذاك، حميمية المكان والزمان. هذا اللي قاعد يصير للتونسي، انه يهرب سي لا فويت، الهروب. وتصويرة هيفا وهبي معلقه وقت اللي كانت هيفا وهبي نجمه. على خاطر شوف لي حل ريفيلي ان مانك اللي شكون يجم يضحك العباد اليوم بالطريقه هذه. الناس تحب تضحك، الناس تحب تفرهد. احنا اليوم في السيتكوم، مش في السيتكوم، في الاعمال في لي سيري هذم اللي قاعدين يتعاملوا توا، حسب رايي قاعد نشوف انه فما قاعدين ننزلوا اكثر. نسمع في الكلمه هذه من المخرجين ولا من التكنيسيين، يقول لك احنا نعملوا في عمل كيما السينما. شو معناتها نعمل في عمل كيما نخدم في السينما؟ جبنا السينما للتلفزه. انا بالنسبه لي جمله غالطه. شنو هي جبنا السينما للتلفزه؟ شوف لي عمل التلفزه بعد البساطه، لا سامبليسيتي في التصوير. ترجمه النص الى صوره، ترجمه راهو انه النص هذا باش نترجمه الى تصوير. حاجه عالميه، حتى سيريات في العالم الكل ولا تخدم بتقنيات سينمائيه، معناتها التصوير الكبير، الالوان، نوع الكاميرا المستعمله. قبل كانت نوع الكاميرا التلفزيونيه كاميرا عاديه، الالوان كل حطيناهم هذه. احنا في شنو خرجنا حكينا يلزم القصه، يلزم الخرافه. شنو تعمل بكاميرا مزيانه وانت ما تعرفش تخرج فيها؟ هذاك هروب. هو
وتبرير تبرير عملنا السينما، جبنا السينما للتلفزه، ما فهمتوناش مازلنا كيما السينما ما يتفهمش. يمشيو للتلفزه يا ودي هو لو يعمل في السينما لو يعمل في التلفزه زوز الغلطه. ترتيحه صغيره ونرجع. رمضان شو، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. معنا لجنه التحكيم نتاعنا اللي باش نحاولوا نقيموا مجموعه من الاعمال التلفزيونيه اللي قد تعدت في شهر سيدي رمضان. هشام رستم، ليلى ابو رقعص الصحفيه بجريده المغرب، امين بوخريس المخرج السينمائي، المخرج المسرحي سليم السنهاجي. باش نحكي على الممثلين. خلينا نبدا بالايجابيات. شكون كان مفاجاه ايجابيه بالنسبه لكم انتم واستمتعتوا لما شفتوه؟ نبدا معاك ليلى. هو في الحقيقه فما برشا مفاجات اعطيني ايجابيه. توب 3 نتاعك. مالك بن سعد في حرقه كان اكتشاف ممثل صاعد يعني على مهل وعلى عجل. منى نور الدين او السيده منى نور الدين في حرقه، وجهه جندوبي زاد قامه يعني لا يعلى عليها في التمثيل. نجلة بن عبد الله في براءة. ريم الرياحي أبدعت في براءة، شفناها كما شفناش قبل. البعض يقول انها سحرت وكانت من نقاط القوه نتاع العمل. طبعا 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 طبعا. ريم الرياحي في نشوف المشاهد نتاعها ارتقات بالمسلسل، كانت نقطة قوة طبعا، عماد المسلسل. أنا بالنسبة لنا ريم الرياحي لا ماتوريتي، وصلت لمرحلة نضوج مهم جدا في التلفزة وفي التمثيل. في التمثيل بعد مرورها ببرشا أشياء معناتها يعني حتى العمر كل شيء ولا يواتيها وخاصة اللي ما عناش في العمر هذاك. كل صدق ما عناش كي تجي تعمل كاستينج تبي تفركس، مش كيما في سوريا ولا كيما في البلدان ما على شكون ترضى. لكن هي كذلك مع هدايا خدامة خدمت معناتها، حبيت نقول معناتها محترفة، جبودير بوسوس خدامة. ما نعرفش إذا عندك أسماء تنجم تزيدهم لي إضافة للأسماء. أنا اللي نحب نزيد على ريم الرياحي وعلى وجهه جندوبي منى نور الدين، بما أنها خاطر قيمة ثابتة. فما خاطر ساعات ما هو واش نقولوا نحن تو كيما وسيط مثلا كيما وجهها ولا كيما قلت ريم ولا كيما منى نور الدين، راهو مشهد ينسيك في الأعمال نتاع العباد اللي خدموا التالي وراها الكل. مشهد برك غزرة رجار صنعة على هذاك مثلا. حتى في التقييم سامحني هادي خويا، حتى اصحابي يعرفوا مصداقي ويعرفوا معناتها طيبة القلب في كل شيء. ساعات ما نجمش نحطهم الكلهم في نفس القائمة. بطبيعة ما تنجمش تحط في نفس القائمة. لكن حتى كي نحكموا اليوم على أعمال يلزم التاريخ وكذا. ما تقول الكادر هو اللي يحكم. اكزاكتومون. ما تقول مثلا أنا كي نغمض هكا ونتفرج في اللي صاير نقول ريم الرياحي معناتها خطوة مهمة جدا عملتها معناتها. منى نور الدين كما قلنا قيمة ثابتة ووجهها جندوبي واضح. أمين هذوما في النساء رجال نجيهم من بعد. النساء ريم الرياحي، أنا قلت ريم الرياحي هي مفيدة معناتها الكريف ليكرون المرأة كي شفتها بيرفورمانس كبيرة برشا. منى نور الدين قيمة ثابتة، احنا خاطر حاشمين لازمنا نقولوا منى نور الدين قيمة ثابتة. أما اليوم أكدت منى نور الدين في العمر هذاك وفي التجربه الكبيره هذيك. اي اليوم اكدت منى نور الدين، مش هي اللي اكدت، زاد الناس اللي عطاوها الدور. خاطر خلاو لنا منى نور الدين نتاع نتاع روسيه، منى نور الدين شوف لي حل. نرجع مره اخرى تبقى هذيك التصوير خطاب على الباب. اليوم منى نور الدين المراه القويه، المراه اللي تهز يدها وتضرب بكف. اول مره نشوفوا منى نور الدين تضرب بكف في الدراما التونسيه. هوني الاكتشاف الكبير بالنسبه لي انا. هي أيوة والله فيقتني بحاجه ايوه العنف اللي خرج منها، لو روغار نتاعها كيفاش تغزر للبارتنير اللي قدامها، تفجع المراه. انا نتصور ليكيب تكنيك اللي تتفرج وقتها راهم الممثلين. انا سالت وقت اللي جبت مثلا قصي والا جبت ناديه ابو سته، قلت معناتها كيفاش قصي يقول لي هو معناتها جديد في التمثيل، يقول لي ما نجمش نغزر في عينيها. انت ما نجمش نغزر في عينيها. رجعتني الفرقه مدينه تونس وقت علي بن عياد. أنا بزلت غشير نتعلم في المسرح معاهم في الفرقة، ومنى نور الدين تخدم في دور يرما وتخدم في أدوار تاع تراجيدي غريك أنسيان. اللي هي هذيك الطابعة وقت اللي شفتها كيفاش تخدم
في الحرقه نشوف منى نور الدين تاع المسرح لا جراند كوميديان دو تياتر، على خاطر المسرح راهو عرس معناتها بخصوص كل العرس هذوك نتاع زمان علي بن عياد وكل معناتها منى نور الدين تراجيديان معناتها اللي تقول اليوم سي مانيفيك. ظلمها شوف لي حل ظلمها شوف لي حل ظلمت حتى كمال التواتي وظلمت حتى برشا ممثلين معناتها سي هذاك لو جاج دو سوكسي سي بيان اما ان ميم طون ما نختزلوش منى نور الدين في شخصيه اللي قدمتها في شوف لي حل. لا اي ما يلزمناش. اما تعرف منى نور الدين معناتها هي بيتا تستنى فيه الدور هذاك معناتها اللوم سي بلوتو علاش المخرجين ديما عندهم كي يعملوا الكاستينغ نتاعهم ديما عندهم قوالب في مخاخهم. نعيمه الجاني ديما لابون ومنى نور الدين البلديه الدشنيه وفهمت معناتها ديك اللي هما هذاك وانت الارستقراطي ولا الارستقراطي والاخر الشرير والاخر درشنو احنا الكلنا عروقنا في المسرح والمسرح ما جابش العقليه هذه نتاع لي تروك جاب العقليه نتاع التراجيديا لو كوميديان. هل تتفق مع الاعضاء الكل انه ريم رياحي وصلت الى مرحله العبقريه؟ وي انت ممثل منين استمدت هذه؟ ريم رياحي الباركور نتاعها معناتها من اللي هي صغيره راهي بدات بالفوانيس، بدات تعمل في الكوميدي شو، بدات تعمل في الدانس. اما هذه حاجه مغايره اليوم. اي سي انورم معناتها سي الباركور نتاعها الكل وبعد كلكو فيلم تو اما لا بيريود دو جون في معناتها سيتي توا لاج دو لا ماتوريتي وتاعها على الاخر. مش من توا حتى في مشاعر حتى في برشا واحد قلت سي جي روتروفي ريم رياح اللي نعرفها اللي عندها الفولونتي عندها الواحد لكن بعدت شويه هي سيجور في فرنسا والكل ولا لا في فامي تو سا حتى لينا معناتها الرجوع نتاعها بالنسبه لنا قويه. وللاسف وقع اختزالها في فتره من الفترات انها ما تخدم كان مع زوجها وانه زوجها هو اللي طلعها واليوم كانت اثبتت انها خارج كاميرا مديح بالعيد نجم تبدع ما نعرفش ابدعت مع سامي اكثر من مديح بالعيد ولا ليه؟ فما جديد طبيعه الدور ممكن فما المساحه اكبر مساحه. اما الباهي حبيت جوست على ريم فما حاجات مهمه ريت راهو الممثل وقت اللي ما يبورش ما يتاكلش برشا ما يلقاولوش برشا وقت باش يمشوه وقت اللي تغيب وترجع ديما يرجع بقوه. اذا كان جات داخله في السيستم التونسي تراها في البسكويت وتراها في نشر الاخبار ومن بعد تراها في كرونيك ومن بعد تراها دائما موجوده في القنوات التلفزيونيه تبور تحرق روحها بايجاز شديد. في 30 ثانيه خيبه الامل، وين خيبه الامل بالنسبه لك انت؟ نبدا مع ليلى. انا ما نجمش نقول خيبه امل، كلمه قاسيه شويه على ممثلين قاعدين معناها يعملوا مجهود وما نجم نقول عدم إقناع. نجم نقول ممثل أو ممثلة لم تقنعني. لم تقنعني عزة سليمان في براءة، لم يقنعني نور الدين بن عياد في كان يا ما كانش. انتظرنا منه محليس دور أكبر لأنه هو كان أنا عجبني نعرفش لهنا ذاتي نحكي. أنا عجبني أنا العالم سحرني. أنا انتظرت منه أكثر حقيقة. هشام رستم. أنا حبيت نحكي على الممثلين معناتها بالنسبة لي أنا فما مسلسل عجبني أنا هذاك اللي قعدت نفرج فيه معناتها ديما مستمر هو البلاص لأنه فيه جهاد الشرني وبالنسبة لي أنا جهاد الشرني ممثل ياسر باهي ياسر معناتها عنده طاقات عنده يجم يعمل تراجيديا يجم يعمل عنده اون باليت كبيره برشا وعنده شخصيه معناتها عنده اون ايدنتيتي شخصيه تعجبني برشا وهذاك علاش نحب نشكر جهاد الشرني اللي هو فريمون وين معناتها في كان ما كانش بالنسبه لنا هو العرسه وفي بلاص هو العرسه فوالا. باهي امين. انا باش نكمل في الاكتشافات نسيت ميسة ساسي اللي ابدعت حقيقه في حرقه ووراتنا زاد شخصيه اخرى في بلاس. عندك خيبه امل والا دون المستوى؟ دون المستوى انا نلوم مش هي خيب ظني فقط ممكن خاطر هو ممثل من اكبر ممثلين في تونس فتحي الهداوي. انا انتظرت اكثر بكثير من فتحي. كيما نرجع لكلمه استاذنا سي فتحي العكاري يقول لك فتحي الهداوي يخدم في الزون دو كونفور نتاعو. ننتظروا وقتاش فتحي يخرج من الزون دو كونفور ويرجع فتحي اللي نعرفوه. عندك خيبه امل؟ اللي هنا نحكي مع
هشام رستم. تعرف ما يصعب علي الكلام على زملائي بالطريقه هذه، معناتها ما مش خيبه امل، معناتها ما كانش في احسن حالاته لما ادى بعض الادوار. تنجم تصير لاي ممثل، معناتها مش مشكل، ما نحبش تولي فهمت، معناتها توا بالمجد زون دو كونفور نتاع فتحي يلزم ايضا زاد المشروع انه هو اللي باش يجي يهزه، ما ينجمش يعملها وحده، فهمت؟ يلزم هو يعبر على ارادته باش يكسر هذاك ويدخل في حاجه اخرى، فهمت؟ ما نعرفش حفيان السنه حسيته من حفيان ديما ايجال لوي فما برشا ممثلين حتى في الغرب كي نراهم نحسهم ايجال الشيء اللي هما نتاعهم ومقنعين، هو مطالب انه يكون مقنع. هل كان مقنع بالنسبه لك انت والا لا؟ نحكي على فتحي الهداوي. امين في الدور اي مقنع، كان مقنع. اما انتظاراتنا من الغول نتاع التمثيل فتحي الهداوي ديما تكون اكثر. سليم، انا معناتها مش خيبه امل، ولكن انتظار كنت نتمنى بكل محبه هو نضال السعدي. نضال السعدي ما استعجل، معناتها ما ريته قبل وقاعد نشوف فيه، وما خساره البلاج اللي عنده مهمه برشا كدور بطوله، والوضعيات اهم البطوله، الوضعيات الموجود فيها كشخص معناتها كممثل ينجم يعطي في اعتقادي اكثر برشا من هذاك، اكثر برشا من خوف، من التصويره بتاع الكارت بوستال اللي تخوف، اللي كل شيء منظم مزيان مريق الرتوش، ما فما حتى زعما كل ياسر ما فما حتى غلطه، وياسر قد لين تولي ماسطه، ما عادش فيها اللي انتظر انا في روح في هريسه اكثر من. نشكركم برشا برشا برشا، يعطيكم الصحه، الوقت معكم تعدى فيسع. طبعا ما طرحش موضوع علاش ما عادش فما كوميديا، قلت والكوميديا للاسف الشديد هذاك علاش فما كلمه بلاصه الكوميديا وكان ما كانش كوميديا بون كوميديا فما نحكي على جديد، معناتها فما جاردافو تسجل قبل مي بون للاسف الشديد ما ضحكنيش برشا هذه. هي سي فغي يمكن خاطر المجتمع اللي عايشين فيه كما قلت شويه. نشكركم برشا برشا برشا. هشام رستم، ليلى بورقعه، يمين بوخريس، سليم السنيج، يعطيكم الصحه. نلتقي في اقرب الاوقات، ونذكر انتم اخترتوا جائزه افضل سيناريو وافضل اخراج، يقع الاعلان عليهم في سهره العيد كما العاده. شكرا جزيلا لكم، بالتوفيق.